بسوي معاكم خلطة أقدر أقدمها ب4 طرق. ممكن أحطها على اللبنة، وممكن أخلطها مع parmesan cheese، وممكن مع جبنة البوراتا، وممكن أقدمها بروحها. عندي بقدونس وفلفل مجروش، فلفل أسود شوي، ملح، بابريكا، زيت زيتون، وزيتون هذا الشرايح اللي بالفلفل، خل البلسمك، الطماط ال sun-dried tomato مجفف، شوية ثوم لا تكثرون، ونخلطها مع بعض. المقادير راح اكتبها لكم مع الترجمة تحت الفيديو. حطيتها مع اللبنة، حطيتها فوق البوراتا، وممكن مثل ما قلت لكم أقدمها بروحها أو مع ال parmesan cheese. أنا بجرب الحين وبقول لكم الألذ. صراحة جربتها مع ال parmesan cheese لا باس، ومع اللبنة والله لذيذة، لكن اللي تفوز اللي مع البوراتا، خطيرة كانت، وايد لذيذة، ولما تجربونها راح تعجبكم. بالعافية.